بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك العليم الحكيم. إخوان، مرحبا بكم في تتمة فورماسيون إلكتروميكانيك سيستم أوتوماتيزي. دونك من بعد ما خدمنا عدة فيديوهات في المولي ديال سومي كوندكتور، دابا وصلنا ليطاب ديال الترانزستور. دونك كنا صادر على التأخير لأن كاينة بزاف ديال الظروف وكون سمحوا لي بزاف. المهم دابا غادي نبداو في الفورماسيون ديال ديال الترانزستور. غادي هذا الفيديو الاول غادي ندير فيه غير الدرس وغادي يكون بواحد العجاله باش نخدموا ليكزيرسيس اللي نتوما باغيين. دونك في الفيديو هذا غنشوفوا الديفينيسيون ديال الترانزستور بيان سور، وغنشوفوا لو رول ديالو، وغنشوفوا لي تيب ديالو، ثم غنشوفوا البريزونطاسيون ديالو كيفاش كنشوفوا في لي زيكزيرسيس، ثم غنشوفوا البرينسيپ دو فونكسيونمون ديالو كيفاش كيخدم، ثم لي رولاسيون دو كالكول. من هنا غادي نتبازاو باش نخدموا لي زيكزيرسيس ونشوفوا ليكزامبل ديتيليزاسيون. ابي غنشوفوا ليكزيرسيس ديال الترانزستور غنخدموهم مزيان. واضح؟ دونك نبداو بروميير بارتي ديفينيسيون. شنو هو ترانزستور؟ ترانزستور سي ان كومبوزون الكترونيك كونستيتيو دو 3 سيمي كوندكتور. مناش كتكون الترانزستور مع واحد 3 ديال السيمي كوندكتور. غادي نشوفوا هاد 3 مزيان وغادي نفصلوهم. بالنسبه للإيطاب الثانيه، شنو هو لو رول ديال الترانزستور؟ لو رول ديالو هو كيلومبليفي ليا لو كورون. واش كيقول لي كاين اللي غادي يتسائل واش الترانزستور بحال لامبليفيكاتور. بالنسبه لامبليفيكاتور اللي خدمنا هو كيلومبليفي ليا الطونسيون. دائما كيكون الطونسيون سورتي سيبيريو الطونسيون دونطري. هنا كيلومبليفي ليا الكورون، وغادي نشوفوا سوا غادي نفصلوه مزيان باش تفهموا هاد النقطه هادي. بالنسبه لي تيب هادي خصنا نوضحوها. لي تيب كاينين دو تيب، كاين تيب ان بي ان كاين تيب بي ان بي، واللي بلو يوتيليزي هو ان بي ان. دونك كاينين دو تيب، دونك لي دو تيب كاين تيب ان بي ان و تيب بي ان بي. دونك قلنا لو تيب ان بي ان هو اللي بلو يوتيليزي. واضح؟ دونك دابا غنشوفو ليطاب 4 اللي هي البريزونطاسيون، كيفاش الترانزستور كيفاش كنشوفوه في زيكزيرسيس وكيفاش كنخدموه. بالنسبه للترانزستور هذا هو الشكل ديالو. هنايا عندي بوان سي، هنايا بوان او، بوان بي. شنو هي سي وشنو هي بي وشنو هي او؟ سي هي كوليكتور، بي هي لا باز، او هي الايميتور. واضح؟ بالنسبه للتيب ان بي اللي كنخدمو، هنايا لو كورون اي سي، كورون اي بي، لو كورون اي او. في هاد الحاله ديال ان بي ان اون الكورون. الاختلاف هو ان او اي او الكورون ديال الايميتور كيكون نازل، وفي الان بي ان كيكون طالع. حنا غادي نشوفوه اون اي او ايكال اي بي بلس اي سي. هنايا سي وهنايا بي وهنايا او. وكيف ما كتشوفوا هنا الكورون ديال ليميتور طالع. في الحاله شنو هو بي ان بي. هذا ما كنخدموش فيه بزاف، دونك هذا هو اللي بلو يوتيليزي. غادي نركزوا على هذا، راه نتوما اللي غادي يفيدكم وغتخدموا بزاف في ليكزيرسيس ولا كيتعطى في ليكزامان. دونك هنايا لو كورون كوليكتور، وهنايا لو كورون دو باز، وهنايا لو كورون ايميتور. اون اي او ايكال اي بي بلس اي سي. دونك العلاقات ما غاديش نشوفهم دابا حقا جايه البارتي ديالهم، دابا نشوفوا غير البريزونطاسيون ديالو كيفاش كنشوفوه. فوالا هذا هو لا باز كوليكتور ايميتور. واضح؟ شفنا ايطاب 4. دابا غنشوفو برينسيپ دو فونكسيونمون ديالو. دابا هادي هي اهم مرحله. الا فهمتي هادي كون اكيد لي زيكزيرسيس ديال الترانزستور غادي تطحنوا بهاد التعبير هذا. دونك دابا كان هاد البارتي هادي باش تركزوا معايا، درت لكم واحد الشرح مفصل مزيان باش نفهموا شنو هو الترانزستور، وغادي نفهموه بدار بدار. درت لكم هنا الدار ديال الكوليكتور، وهنايا الدار ديال لاباس، وبيان السيركوي دو كوليكتور، وهنايا السيركوي دو لاباس. واضح؟ مزيان. دونك هنايا عندي ترانزستور. دونك نتوما يلاه عرفتو هذا، يلاه شلنا غير دابا، شلنا لا باز وشلنا الكوليكتور وشلنا الايميتور. فوالا. دونك هاد الترانزستور هذا درناه اون سيري مع واحد السيركوي، والسيركوي شنو فيها غير ريزيستونس وفيها انتريبتور وفيها جينيراتور دو طونسيون. صافي. غتقولي شنو هو هذا وهذا شنو هما؟ هذا امبيرمتر كنعبرو به الشده ديال التيار، وهذا فولتمتر كنعبرو به الشده ديال الفولت. علاش درناهم؟ حنا غادي نشوفوا علاش. مزيان.
دابا في هاد الحاله اللي قلت لكم لو كورون ديال الكوليكتور شحال كيساوي، غتقول لي زيرو. علاش؟ لان هاد الانتريبتور محلول، اذا ما ديرش ليا الكورون، اذا الكورون ديال الكوليكتور نورمال غادي يكون زيرو. مزيان. وغادي نقول لكم الا سديتو دابا الانتريبتور ها هو مسدود، انتريبتور فيرمي. دونك عندي واحد جينيراتور دو طونسيون كونتيني، دونك غادي يدوز ليا واحد الكورون، غتقول ليا ايسي غادي يولي عنده واحد الفالور. الا قلت لكم انا لا، راه واخا غادي نسد هاد الانتريبتور، راه هاد لامبيرمتر غادي يبقى يافيشي ليا اي ايكال زيرو. تقول لي ميمكنش، هنا عندي الانتريبتور مسدود نورمالمون خاص يعطينا واحد لو كورون. لا، بالنسبه للترانزستور دائما لو كورون دو كوليكتور ايكال زيرو مادام ما عنديش لو كورون اي بي. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي لو كورون دو باز ايكال زيرو، ما عنديش جينيراتور كيفورني ليا لو كورون. واضح؟ دونك دائما اي سي كيساوي زيرو مادام اي بي كيساوي زيرو. الا ما كانش عندي الكورون اي بي راه كذلك اي سي كيساوي زيرو. علاش؟ لان هادي اي عندي اي سي ايكال بيتا اي بي. دونك هاد العلاقه عقلوا عليها، كذلك ما بغيتش نعطي لكم تنوصلوا ليها، ولكن جات فرصه. هنايا الا كان عندي اي بي كيساوي زيرو، راه اي بي زيرو فوا بيتا كيساوي زيرو، دونك اي سي كتساوي زيرو. يعني واخا نسد هنايا هاد الانتريبتور، راه الكورون ديال الكوليكتور دائما كيساوي ليا زيرو. واضح؟ دونك الا كان هنا كيساوي زيرو تا في سي او كيساوي زيرو. هاد الحال كي كيكون ترانزستور كيكون بلوكي. ترانزستور اي بلوكي. واضح؟ دونك السيركوي ديال الكوليكتور عندنا الكورون ديال الكوليكتور كيساوي زيرو، والطونسيون في سي او اللي عبرنا بالفولتمتر تا هو كيافيشي ليا زيرو رغم الانتريبتور فيرمي. علاش هادشي كامل؟ لان ما عنديش واحد الكورون ديال لاباس. مزيان. اذا دابا خا السيركوي ديال الكوليكتور فهمناها مزيان. غنشوفوا السيركوي ديال لاباس. فين السيركوي ديال لاباس؟ هي هادي. السيركوي ديال لاباس هي مناش كتكون؟ هاد امبيرمتر غير كنعبرو به هو هاد الفولتمتر، كنعبرو به شده ديال في بي او، وهذا كنعبرو به الكورون ديال اي بي. واضح؟ دونك هاد السيركوي هادي كامله يلا عندي فيها ريزيستونس، وعندي فيها جينيراتور دو طونسيون، وعندي فيها واحد الانتريبتور، وهنايا عندي واحد البوتونسيون متر. بوتونسيون متر شنو كنعبر بها؟ كنعبر كنفاري بها لي طونسيون او بيان لي كورون. نشرح لكم مزيان. عندي U ايكال ار فوا اي امبليك اي ايكال U sur R. واضح؟ الا بغيت دابا نفاري الطونسيون، الا كانت ار كبيره بيان سور الطونسيون غادي يكون كبير، وإلا بغيت انا نفاري لو كورون، الا كانت ار كبيره الطونسيون غادي الكورون غادي يكون صغير. فهمتي؟ يعني قد ما كان الريزيستونس كبيره قد ما كيكون لو كورون صغير. وبالنسبه للطونسيون الا كانت ريزيستونس كبيره كيكون الطونسيون كبير. اذا هنا شنو كنفاري على حساب الطونسيون ديال في بي او. انا ما غاديش نخدم بهادي، غادي نخدم بهاد الرولاسيون ديال الوادون U ايكال ار فوا اي. الا كانت ار كبيره، الا كبرت هاد البوتونسيومتر غادي يكبر هادي حتى الطونسيون، ولكن شنو الطونسيون هو في بي او. دونك هادي هي اللي مهمه بزاف وركزوا معايا. دونك كيف ما قلت لكم دابا هنايا لو كورون اللي درت من لامبيرمتر غادي اي بي غتافيشي ليا زيرو. علاش؟ غتقول لي بيان سور لان الانتريبتور اوفير، هادي ما فيهاش مشكل. غنقول لكم الا سديتو كذلك هنايا اي بي كتساوي زيرو. تقول لي مازال ما فهمناش. في الاول بينتي لينا علاش بهاد العلاقه عرفنا بان اي سي كيساوي زيرو واخا سدو الانتريبتور، حقاش عندنا لو كورون اي بي كيساوي زيرو. ولكن في الحال شنو غادي تقدر تقول لينا؟ في الحاله غادي نقدر نقول لك ان اي بي كيساوي زيرو مادام طونسيون ديال في بي او ما وصلش 0.7. شنو هي في بي او؟ في بي او باش كيتمثل بحال واحد ديود. شنو هي الطونسيون دو سي ديال الديود؟ الطونسيون دو سي ديال الديود في اكا ou bien VT égale 0.7. Très bien. دونك انا غادي نبقى نفاري في الطونسيون. في الاول هاد الريستونس كان عندها زيرو، غادي نبدا نطلع 0.1 0.2 0.3 تيوصل هاد الطونسيون في بي او كيساوي 0.6. مني غادي يوصل هاد الطونسيون في بي او كيساوي 0.6 عاد غتولي عندي الكورون اي بي كطلع شويه بشويه، وانا غادي قد ما كنفاري انا في البوتونسيومتر قد ما الكورون اي بي كيطلع. واضح؟ مزيان. دونك ملي غادي يوصل لي هنا الكورون اي بي، ملي غيوصل لي في بي او باردون 0.6 او بلس، غادي تولي عندي هنايا اي بي. دونك هنا غتولي عندي واحد السيركوي ديال لاباس. فهمناها مزيان.
شفنا واحد التمثيل بياني باش ترسخ لكم في دماغكم وتعقلوا عليها. هنايا اي بي دائما كتساوي ليا زيرو، مادام اي بي او باقي قل من 0.6 راه اي بي مازال زيرو. امتى اي بي غادي تبدا تطلع؟ هاهي اي بي انا مثلتها لكم بالحمر. امتى اي بي غادي تبدا تطلع؟ من في بي او غادي يفوت ليا 0.6. ان فوا غادي يوصل 0.6 لو كورون اي بي غادي يبدا يطلع. واضح؟ مزيان. دابا شفنا السيركوي كوليكتور بوحدها وشفنا السيركوي ديال لاباز بوحدها. اجي دابا نشوفوهم الا كانوا بجوج شنو غادي نعطيو. فوالا دابا عندي السيركوي ديال الترانزستور فيها السيركوي ديال الكوليكتور والسيركوي ديال لاباز. مزيان. دابا هنايا الا كان السيركوي ديال الكوليكتور في سي او شحال كتساوي؟ الا بغيت نعرف انا اي سي ولا في سي او كذا كيساوي لي هنا زيرو. علاش؟ لان مازال عندي هنا اي بي كتساوي زيرو. علاش اي بي كتساوي زيرو؟ حقاش مازال الانتريبتور محلول. هاكا دونك نخدم من على هادي. الا سديت هاد الانتريبتور هادي كذلك اي بي غتبقى كتساوي زيرو. علاش؟ هادشي لاش كنشرح فيه دابا. غتقول لي حقاش في بي او مازال موصلاش 0.6 دونك غادي نبقى نفاري في هاد البوتونسيومتر حتى توصل ليا في بي او 0.7 او بلس. هاد اي بي غادي تولي عندي عندها واحد لا فالور تري بيان. دونك ملي غتولي عندي هاد لو كورون اي بي كيساوي ليا واحد لا فالور، هنايا غتولي عندي اي سي حتى هي كتلامبليفيا. وهادشي مثلناه بواحد الطابلو هو اللي غادي يفهمنا مزيان. الا كانت عندي اي بي او كتساوي زيرو دونك الترانزستور كامل علاش كيخدم من هاد الطونسيونيل في بي او. الا كانت عندي الفي بي او غادي يكون عندي الكورون اي بي، والا كان عندي الكورون اي بي دونك غادي يولي عندي واحد لامبليفيكاسيون ديال الكورون اي سي. غنشوفوا هاد الطابلو هو اللي غادي يفهمنا، هو اللي غناخذوا منه لجميع الحالات ديال الترانزستور. وهما عنده غير 3 الحالات. الترانزستور عنده 3 ديال لتر، عنده 3 ديال الحالات هما اللي كنخدموا بهم دائما في ليزيكزارسيس. دونك نسيبهم معايا. في بي او الا كان عندها زيرو دونك البوتونسيومتر مازال عندي ار ايكال زيرو، اي بي زيرو، اي سي زيرو. اي بي في بي او دابا البوتونسيومتر غادي يكون طلع فيها، كانت في الاول عندي زيرو دابا غنرجعها 0.2 دونك انا اللي كنتحكم فيها. دابا درتها على 0.2. 0.2 مازال اي بي زيرو ومازال اي سي زيرو. 0.4 مازال زيرو زيرو. 0.6 زيرو زيرو. قلت لكم امتى غادي يبدا يطلع؟ تيوصل 0.7 او بلس. دونك هنا 0.65 يلاه اي بي شويه بدا كيطلع ليا وصل ليا 0.2. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا 0.2 اي سي ولات ليا 30. كنا هنا اي سي ايكال بيتا اي بي. دونك هاد اي بي هذا شنو كيتسمى لوغان بيتا هو لوغان، يعني كيلومبليفي ليا الكورون ديال الكوليكتور. واضح؟ يعني نشوف ان من 0.2 رجعه هو 30. كانت عندي هنا غير 0.2 ملي امبير، ايسي ولات 30 ملي امبير. كذلك هنا من ولات في بي او 0.7 الكورون اي بي ولا ليا 0.4. وشوف ايسي شحال ولات 60، يعني كتلامبليفي من 30 حتى 60 ملي امبير. وكذلك غادي تقعد ضعف 120 حتى 180. دونك نرجعو للحاله الاولى ملي كان عندي في بي او قل من 0.6 كانوا عندي الكورون اي بي كيساوي زيرو والكورون اي سي كيساوي زيرو. دونك في هاد ليطا الترانزستور كيتيكون ترانزستور اي بلوكي. عقلوا عليها ملي كيوقف شي اكزيرسيس بان الترانزستور بلوكي كنعرفوا بان لو كورون اي بي ايكال زيرو ولو كورون اي سي ايكال زيرو. ولا يقدر هو يعطيك غير الكورون، يقول لك مثلا الكورون دو كوليكتور نول، غتعرف بان ليطا الترانزستور هي بلوكي. يقدر هو يقول لك مثلا واحد السؤال اون لو كورون دو كوليكتور نول كيل ليطا لو ترانزستور، غتقول لي الترانزستور اي بلوكي. واضح؟ يعني بحال الاسئله اللي كتعطيو ديال في الكونكورات ولا في هادي حاولوا تبقاو عاقلين عليهم. دونك غادي ندوزو ليطاب الثانيه. قلنا في بي او بدات كتفوت لي 0.65 او بيان 0.7. هنايا كيولي عندي لو كورون اي بي 0.4 0.8 قد ما انا كنزيد في الطونسيون كنفاري في الطونسيون البوتونسيومتر قد ما كيكبر عندي في بي او قد ما كيكبر عندي لو كورون اي بي. وإلا كبر عندي الكورون اي بي كيدير كيبدا امبليفيا لو كورون ديال الكوليكتور اللي هو اي سي. انا 0.2 0.4 0.8 0.1 هذا اي بي. وشوفوا اي سي شحال كيساوي هاد القيمه كبيره 30 60 120 180. دونك هاد الحاجه شنو كتسمى الترانزستور لامبليفي، يعني كيضخم ليا من 0.2 كيرجع لي 30 0.4 حتى 60، يعني كيضخم. شنو كيلامبليفي؟ هو المضخم كيضخم ليا الكورون. وهذا هو لو غول ديال الترانزستور. قلنا في لابارتي 2
قلنا لو رول هو كي لامبليفي لو كورون، يعني نشوف من 0.2 حتى ل 30. واضح؟ دونك نشوفو دابا من كيوصل ليا الفي بي او 0.8 وكيبدا طالع 0.8 0.81 0.82 0.94. هنا هاد الكورون تا هو اي بي مازال كيطلع 2 3 5، ولكن شنو هو التغيير؟ التغيير كاين في الكورون ديال اي سي. كنشوفو هنا 0.98 202 204 204. شوفوا هنا بشكل كيتزاد 30 60 120، وهنايا 202 204 204. هاد الحاله ما بقاش كيتزاد الكورون اي سي. هاد الحاله كيتسمى ترانزستور اي ساتيري، يعني كيولي مشبع، كيبقى يتزاد ولكن بواحد النسبه ضئيله، واحد النسبه صغيره بزاف. هنايا كان كيتزاد بنسبه كبيره من 30 حتى 60 حتى 120، يعني بحال كان كيتضاعف لينا. هنايا لا، هنا كيولي كيتزاد بشويه بشويه بشويه. دونك هاد الحاله كنسميوها ترانزستور اي ساتيري. واضح؟ شناهي؟ نحاولوا نديروا واحد الاختصار. بالنسبه للإطار الاولى، الا كان عندي لو كورون اي سي 0 اي بي 0 كنا ترانزستور اي بلوكي، يعني الا كان اي سي ايكال 0 في سي او ايكال 0 دونك ترانزستور اي بلوكي. فهمتوا؟ إن فوا يقولك الترانزستور بلوكي كنعرف بأن الطونسيون في سي او راه كيساوي 0 ولو يكون عندي لانتيريبتور فيرمي. واضح؟ بالنسبة هاد الحالة الثانية، إلا كنشوفو أن لو كورون اي سي كبر بزاف من اي بي، كنعرف بأن هاد ليطا لومبليفي، يعني الكورون ترانزستور كيدخل ليا الكورون. وفي هاد الحالة إلا شفنا أن لو كورون ديال اي سي غادي كيتزاد بشوية بشوية وأنه كيبقى ثابت، كنعرف بأن الترانزستور اي ساتيري، يعني راه في واحد الحالة ديال الإشباع، مبقاش كيتزاد ليا بزاف. دونك دابا راه فهمنا مزيان شنو هو ترانزستور. دونك ملي فهمنا برينسيپ، شفنا البريزونطاسيون هي هادي، دابا البرينسيپ دو فونكسيونمون ديالو شفناه كيفاش كيخدم. دابا غنشوفو لي رولاسيون دو كالكول مزيان. قلنا عندنا هذا هو الترانزستور، سي لا باز كوليكتور، وهذا ايميتور. عندنا هذا هو في سي او، فوالا هذا هو في بي او. كنعرف بان courant IP, le courant IC, le courant IE. Donc la somme du courant IE égale quoi? Égale IP plus IC. واضح؟ يعني بحال كيكون هادي لوا دي نوت، يعني هاد لو كورون ديال الإيميتور هو لا سوم ديال الكورون ديال لا باز بلس لو كورون ديال الكوليكتور. مفهومة هاد العلاقة؟ كاينة هاد ديك العلاقة اللي قلت لكم ديال اي سي ايكال بيتا اي بي، هاد العلاقة ديال لامبليفيكاسيون، يعني من كيكون ترانزستور كيدخل ليا الكورون. وكاين واحد جوج علاقات اللي هما مهمين، كيتسمى لوغان وكاين ديال رابور. شنو هو الرابور ديال الترانزستور وشنو هو لوغان ديال الترانزستور؟ مزيان، رابور وكاين لوغان هو بيتا والرابور هو الفا. الفا كيساوي ليا اي سي سيغ اي او، وبيتا كيساوي ليا اي سي سيغ اي بي. واضح؟ دونك غادي نحاولو نجبدو شحال كتساوي الفا بدلالة بيتا وشحال كتساوي بيتا بدلالة الفا. كنعرف بان اي سي او بيان اي او ايكال اي سي بلس اي بي، هادي ديجا عرفناها. دونك اي او ايكال اي سي غادي نعملو بها 1 زائد اي بي سيغ اي سي. إلا جبنا هاد اي سي هنايا غتولي عندي اي او سيغ اي سي ايكال 1 ملي اي بي باردون هنا 1 بلس اي بي سيغ اي سي. واضح؟ كيف ما كتشوفوا هنايا الفا شنو كتساوي ليا؟ كتساوي لي اي سي سيغ اي او، وهنا عندي اي او سيغ اي سي. سافو دير هاد اي او سيغ اي سي كتساوي ليا 1 على الفا، اللي هي هادي 1 على الفا، كتساوي ليا 1 زائد هنايا اي بي على اي سي، وهنايا بيتا كتساوي لي اي سي على اي بي، يعني هنايا هاد اي بي على اي سي هي المقلوب ديال بيتا. فوالا هي 1 على بيتا. تري بيان. دونك عندي 1 سيغ الفا ايكال بيتا بلس 1 سيغ بيتا. إلا جيت ندير جداء الوسطين في جداء الطرفين، نحاول حنا من نقصو حتى مرحلة باش حتى واحد ما يتلف.
دونك كتساوي لي بيتا فوا واحد اللي هي بيتا كتساوي لي الفا عامل لي بيتا زائد واحد، ضربت بيتا في واحد كتساوي لي الفا في بيتا زائد واحد. واضح؟ دونك انا بغيت الفا اش كتساوي لي؟ كتساوي لي بيتا على بيتا زائد واحد. مفهوم هاد القضية ياك؟ دونك الفا كتساوي بيتا على واحد زائد بيتا، وبيتا كتساوي لي واحد على واحد ناقص الفا. الا بغيت كيديرلك بيتا راه كنتبدا من هاد العلاقة نيت. واضح؟ دونك اللي غتعقلوا لي نتوما هو الرابور. الا قالك شنو هو الرابور راه هو لو كورون ديال الكوليكتور على لو كورون ديال الايميتور. وإلا قالكم شنو هو لوغان راه هو بيتا اللي هو لو كورون ديال الكوليكتور على لو كورون ديال لا باس. دونك هادو هما لي غولاسيون اللي كنحتاجو في الترانزستور. ما تبقى راه كيبقى غير الواد مايل ولا ديفيزور طونسيون ولا تيوريم دو تيبناه. هادشي باش كنخرجو لي كيسيون ديال الترانزستور، ولكن لا باز ديال الترانزستور راه هو هادشي اللي شفتو دابا. دونك شفنا لي رولاسيون دو كالكيل. دابا غنشوفو ليكزامبل لوتيليزاسيون شنو هما الحالات اللي كنستعملو فيها ترانزستور مثلا، غير بعض الامثله باش نفهمو مزيان. دونك هاد ليطاب ديال ليكزامبل لوتيليزاسيون غادي نشوفو واحد جوج حالات باش نفهمو مزيان فين غير بعض الامثله كيفاش كنخدمو ترانزستور. غنشوفو الحاله الاولى. دونك هاد السيركوي هذا عندي فيه واحد الترانزستور وعندي فيه واحد المصباح وعندي واحد جينيراتور دو طونسيون واحد ريزيستونس وعندي واحد مقاومه ضوئيه ولا ريزيستونس لومينير. واضح؟ دونك هاد السيركوي هذا كيفاش كنخدمو فيه الترانزستور؟ كيف ما كنشوفوا هاد المقاومه الضوئيه ان في الظلام كتكون كبيره بزاف. واضح؟ قلنا ان يو ايكال ار فوا اي. الا كانت ار كبيره لا الطونسيون كذلك كيكون كبير والكورون كيكون صغير، لان اي ايكال يو سور ار. الا كانت ار كبيره الطونسيون كيكون لو كورون كيكون صغير. واضح؟ مادام هاد ار المقاومه الضوئيه ملي كتكون في الظلام كتكون عند واحد المقاومه كبيره بزاف. الا كانت ار كبيره بزاف لو كورون قلنا كيكون صغير كيكون مهمل. يعني الا كان اي بي كيساوي زيرو راه كذلك اي سي كيساوي زيرو، خاطر ديجا هضرنا عليه. الا كان اي سي كيساوي زيرو دونك في سي او كيساوي زيرو. دونك هاد العطا كيكون الترانزستور اي بلوكي، الترانزستور ما خدامش. واضح؟ ولكن ملي كنسلطوا الضوء على هاد المقاومه كتبدا كتصغر بزاف. الا صغرت لي هاد المقاومه لو كورون كيكبر، دونك كيولي عندي واحد لو كورون اي بي. ملي كيولي عندي كورون اي بي كذلك كيولي عندي لو كورون اي سي، دونك كيشعل ليا هاد المصباح. دونك شنو هي هاد الحاله اللي كنستعملو فيه مثلا هاد الجهاز هذا؟ الجهاز مثلا كنستعملو جهاز انذار. باغ اكزومبل عندك واحد المجر خازن فيه واحد البركه اللهم بارك واحد شي فليسات الله اعلم غير كمثال. جا شي واحد فك لك المجر، ملي كيكون المجر مسدود هاد المقاومه الضوئيه كتكون كبيره. اين فواش واحد جا بغى يسرق لك هذاك الشيء اللي خازن انت كيفك داك المجر كيتسلط عليه الضوء، هاد المقاومه الضوئيه كتصغر كيولي عندك واحد الكورون. هاد الكورون اي بي ملي كيولي عندك كذلك كنطلق لي فيها لو كورون اي سي، هاد المصباح كيشعل. ولا نحيدو حنا مصباح غنقولو حتى مثلا نعاس نديرو حنا هنايا جرس كيعطي الصوت. اين فوا كيولي عندك واحد لو كورون اي سي هاد الجرس كيخدم كيعطيك واحد الصوت مرتفع. دونك غتفيق حتى غتعرف بان المجر ديالك كيتخون هنا غادي يسرق. دونك هو الترانزستور نفعك. فهمتي؟ غادي نعاود نشرح. عندي واحد السيركوي فيه واحد ترانزستور ريزيستونس وهذه مقاومه ضوئيه وهذا جينيراتور طونسيون وهذا واحد الكلاكسون جرس. بيان. دونك هاد المقاومه الضوئيه قلنا في الظلام كتكون كبيره بزاف، والا كانت ريزيستونس كبيره لو كورون كيكون صغير. ومادام لو كورون صغير اي بي ايكال زيرو دونك حتى اي سي كيساوي زيرو. دونك الجرس راه ما خدامش. علاش؟ لان هاد السيركوي كامل كاين في الظلمه. ملي غادي يجي شي واحد وغادي يفك هذاك المجر غادي يضرب فيه الضوء. وإلا هذاك المجال ضرب فيه الضوء هذيك الريزيستونس غادي تصغر. ملي غادي تصغر هذيك الريزيستونس لو كورون غادي يكبر، غادي يولي عندي لو كورون اي بي. وإلا ولا عندي كورون اي بي غادي ترومبلي فيها لو كورون اي سي. دونك هو اي سي وليدي عندي كورون في السيركوي. هذاك الجرس غادي يولي كلاكسوني بالجد، انت غادي تفيق غادي تشوف. اذا هذا كيتسمى جهاز انذار. دونك شو ترانزستور غير مثال بسيط كيفاش نفعلها. غنشوفوا واحد المثال اخر. هنايا كذلك عندنا واحد الجرس، هنا كلاكسون، هنا عندي جينيراتور طونسيون، هنا عندي الترانزستور سي بي او كوليكتور لا باس ايميتور. هنا عندي واحد ريزيستونس. كيف ما كتشوفوا هنا عندي لو كورون اي بي كيساوي زيرو. علاش؟ لحقاش عندي هنا السيركوي اوفير، ما كاينش هنا واحد الكونتينيتي في السيركوي هادي. واضح؟ غتقول لي واش هو هذا؟ غنقول لكم مثلا واحد البلاصه انت مثلا كاين في واحد البلاصه بعيده على مثلا في الباديه
ودير واحد الاراد، دير واحد البير كتسقي منه كتعمر واحد الباصان ياك. هاد البير هذا كدوز لواحد الكورون، كتبدا كتعمر في هاد الباصان هذا، كيعمر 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 حتى كيوصل لواحد النيفو مثلا هنايا. ملي كيوصل لواحد النيفو كنعرف بان الماء راه موصل، لذلك ان الكورون كيولي عندنا واحد السيركوي فيرمي كيدوز ليا من هنا. واضح؟ ملي كيديز الكورون هنا اي بي كيولي عندك الكورون اي بي دايز. ملي كيكون اي بي كذلك كيولي هنا عندك اي سي. دونك ملي كيولي كيكلاسوني كيقول لك راه مثلا هذاك النيفو ديال الماء اللي كتعمر فيه راه عمر، يعني سد الروبيني ما تخليش الفان اوفير لان الماء غادي يفيد لك. دونك هذا حتى هو كجهاز انذار. كتقدر حتى مثلا عندك واحد البلاصه اللي هو كبير بزاف ما يمكنش تبقى تسنى فيه الساعات والساعات تيعمر، كدير هذا الجهاز كتفك الفان ديالك كتخليه كيعمر، كتمشي كتقضي غراضك. اين فوا كيعمر هو كينظرك في هذاك اللاكسون هذا كيقول لك تعال تسد الفان بان داك البلاصه ديالك راه عمر. واضح؟ بحال الكارتور دي نيفو كما غنشوفو في الريغلاسيون في دوزيام اني ان شاء الله. دونك هادو غير بعض الامثله اللي كنستعملو فيهم ترانزستور. دونك الا فهمنا هذاك الشيء اللي شرحت لكم في الاول، الا عقلتوا على هذا الشيء هذا، الترانزستور راكم شديتوه مزيان. بالنسبه للكالكير ما غاديش نصيبو فيه مشكل. دونك شفنا الديفينيسيون، قلنا الترانزستور سي ان كومبوزون الكترونيك كي كومبوزون 3 سيمي كوندكتور. لو رول ديالنا قلنا هو كي لامبليفي لو كورون، وشرحنا هادشي مزيان. لي تيب قلنا اون لو تيب ان بي ان و سي بي ان بي. بالنسبه للبريزونطاسيون هانتوما كتشوفوا فيها. بالنسبه للبرانسيب دو فونكسيونمون رحنا شرحناه مزيان. شرحنا السيركوي ديال الكوليكتور وشرحنا السيركوي ديال لا باز، وشرحنا في هاد الحاله اللي كانوا بجوج وفهمناه مزيان. دابا شفنا لي رولاسيون ديال الكالكيل، اون ايغال اي بي بلس اي سي. شفنا شنو هو لوغان ديال الترانزستور، وشفنا شنو هو الرابور ديال الترانزستور، وشفنا كيفاش نخرجوا كل واحد الا بغينا الرابور، الا بغينا الرابور وبيان الا بغينا لوغان. واضح؟ و ليكزامبليزاسيون شفنا شنو هما الحالات نقدروا نستعملوا فيهم الترانزستور. دونك دابا باقي لنا لي زيكزارسيس. غنبدا كنظن ان الفيديو وصل تقريبا نص ساعه، لكن لا اطول عليكم، لا توقفوا ولا نحدث لكم فيما بعد. والى ذلك الحين استودعكم والله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.